الوزن مختلف. وتلبية لطلب الأخوة. بعد أن غابت عادت لتقول: أنا بخير أبشرك ولب بطن بخير، أنا بخير أبشرك ولب بطن بخير، اجت للدنيا توهل قبل كل حلمك، وندري تنولد باذان هيكبرون، وانا ما كبرت بس سمعت اسمك، اباوع بيها لكن كن اباوع بيك، وشمنها واحس بريتي تشمك، من قد ما صورك تارسات الروح احس كل رسم بيها واخذ من رسمك، اي والخضرت توها على وجه القاع، لهسه اقعد بباب البيت واشتمك، لهسه وعيني تربل فتحة الشباك، لهسه هو القصيدة الخاطها بدمك، اي واقسم بعمر وعمر بنت الصار، احبنك واحبنك واحبنك، واتذكر قلت لك لا تظن انساك، وذا ينعمن ذن بروح اضمنك، اي وانتم سمعتوا الحكي وش تقولون، انا متيه عقل محتاج لي يرشدون، ترى يموت الغصن لو غاب عنا الماي، ولو يصبح بلم للرايد يعبرون، قلت لها الحلم يكبر بلا احساس، قالت مجتمعنا يعادل يحلمون، قلت لها على كيفك سالفتنا الطول، قالت لا طول العمر يكسر كون، شنو ذنب اختنك كل ما شفت الاثنين، شنو ذنبي؟ قلت لها على كيفك سالفتنا الطول، قالت لا طول العمر يكسر كون، شنو ذنب اختنك كل ما شفت الاثنين، بسوالف عشقهم قبل يتباهون، قلت لها احكي قول شبيك شو تحسين، قالت قمت احس دفانتي يحفرون، من قالوا لي قوم الساعة بالثنتين، قريت الفاتحة من الباب للصالون. الله عليك. قلت لها احكي قولي شبيك شو تحسين، قالت قمت احس دفانتي يحفرون، من قالوا لي قوم الساعة بالثنتين، قريت الفاتحة من الباب للصالون. مو تسهيل امر وصل لذاك البيت، بس تسهيل امر للباكر يشيعون، وتشاهدت على روحي، مو تسهيل امر وصل لذاك البيت، بس تسهيل امر للباكر يشيعون، وتشاهدت على روحي ووقف ملك الموت، ونقطت بلهات من الفشل طاعون، يمن لا وفق الله ابن امه والعريس، والمفروض ذول اعدام ينحكمون، يروح الفرح ما فد يوم تملاج، فقط بس النوايب بيك، يا مو من خاف ربك عيب تملك قلب مملوك صار سنين ليه.